اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باهي، لهنا كيما تشوفوا رجعت باش نكمل معاكم الفيديو اللي خليته. لهنا كيف كيف هزيت لاجاكس، وهاوينو كيما تشوفوا مسحت الطول متاعي، حليت ريدويت باش نبدا نفرش توا. الحمد لله تهنيت على تريكني الكل. البنات عملت زيت الحيوط، اما ما تصوروش معاكم الكل، نظفتهم على العنكبوت وكل. لهنا هاوينو نعدي في لاجاكس على les banquettes باش نتاكد انه ما فماش غبرة ودنتي كلها نظفت. به لهنا كيما تشوفوا فيا هاوينو بديت ندخل في السريري متاعي باش نحطهم ونلفهم ب les jetés، خاطر ça y est غسلتهم وشيحوا. البنات كانوا وصلتوا معايا لهنا، فضلا وليس امرا ودخلوا عملوا لي abonner وعملوا لي j'aime و j'adore على الفيديو متاعي، خاطر بالحق تعبت على الاخر فيه، surtout مع الصغار وكما تعرفوا شتا وكل. اما بالطبيعة يلزمني نعمل معكم حاجة مزيانه، ويلزمني نعمل معكم روتين تحفيزي باش نشجعكم انتم زاده، اللي عندها حاجة بخل عليها، واللي عندها تسيقه بخل عليها، واللي عندها ménage بخل عليه، توقف وتشمر على ذريعاتها وتتشجع بيا، تحل الفيديو متاعي، وان شاء الله ما تفيقش بالقضية اللي باش تقضيها الكلها. كيما تشوفوا فيا هاوينو نظمت les banquettes متاعي. لهنا جبت les coussins بديت نحط فيهم على الجريري متاعي، وبنتي هاويني تلعب بحذية عاملة بيا، حسبة روحها تنظم معايا وحسبة روحها تسيق معايا، وهي مهبلتني، مش العكس، هي مش تعاون فيا، هي متعبتني. لهنا دخلت الزربية متاعي. البنات الحقيقة راني في الشتاء ماذا بيا الصالة معناها نفرشها كل، خاطر كيما تعرفوا عندي صغيرات والحق في ساعة يمرضولي، على هذيك ماذا بيا نبعد على ال risque، وهاوينو نفرش لهم الدنيا ونخليهم يلعبوا على راحتهم، معناها ما نبقاش خايفة والا متقلقة. واصلا حتى للدفاء، معناها ديما كي تبدا الدنيا مفروشة في الشتاء تدفى الدار وواحد ما يحسش بالبرد، surtout نسكن في منطقة باردة برشا. لهنا جبت الطاولة متاعي حطيتها كيف كيف، يلزمني نعدي عليها يديتي بالاجاكس، مسحتها بالقدا، نظفت لها غبابرها حتى هي. لهنا هاوينو عندي plante زاده مش artificielle البنات، هذيك راهي plante حقيقية ديما نزين بها، تعجبني على الاخر. هاوينو دخلتها لداخل وبديت نزين في les niches نتاعي. بالطبيعة اول حاجة نحطوها هو كتاب القرآن، خاطر هو اللي باش ينزل لنا البركة في ديارنا، ينزل لنا البركة في حياتنا. بالطبيعة نقروه البنات، راهو مش نزينو بها كهو، نحطوه ديما في وجوهنا باش ديما نتشجعوا ان باش نقروه. الحمد لله، ربي يهدينا ان شاء الله وربي يثبتنا بجاه رسول الله. باهي البنات، غاديك عندي الفازة متاع الحلو وكل حطيتها. وبالطبيعة ما تكمل نظافتنا وما تكمل حوصتنا كان باك التبخيرة المزينة. البنات البخور هادية بنين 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 على الاخر، خذيته جديد بالحق بنة اخرى، حاجة ما تتوصفش، اول مرة نجرب بخور كيف هكي. لهنا اكيد راكم حاسين معايا بالنظافة وراكم تحسوا بريحة النظافة. بالحق ما خليتش تركينة ما نظفتهاش، ما خليتش تركينة ما فرغتش فيها قلبي. الحمد لله، ربي يعطينا بالصحة وربي يفضل لنا رجالنا اللي ديما مفرحينا، وربي يفضلنا بنيتنا، وربي متعنا برزقنا، وربي إن شاء الله ديما من حسن إلى أحسن، ويجعلنا ديما متألقين ويجعلنا ديما فرحانين، وربي يبعد علينا الظلام ولاد الحرام. لهنا البنات كيما تشوفوا باش نعمل بكم توا جولة في الصالة كلها. ريدوتي البنات راهم نظاف، déjà غسلتهم معناها قبل ما تبرد الدنيا بشوية. ريدوات ما يطلبوش انه ضربة اثنين، هاوينو ديما في ال ménage الكبير، هاوينو قبل عيد، قبل رمضان، في دخول الشتاء ديما نغسلوهم. ما مش ديما الواحد باش يحل على روحو نتاع ريدوات وكل. لهنا شوفوا محليها هيك الدنيا كيفاش منظمة، حاجات بسيطة تفرق وتعمل فارق في الحياة. هاو كتاب القرآن منور لي صالتي. الغادي بالطبيعة لازم كل صالة فيها جرية للي يحب يتك عليها. لهنا البنات نوصل بكم لآخر الفيديو، نتمنى تشجعوني فضلا وليس أمرا. مرحبا بكم في قناتي ومرحبا بكم مع عائلتي. ربي يخليكم البنات وربي يفضلكم. نقول لكم لهنا بسلامة و bye bye وعلى خير.